وتقول لي اهلاوي وانت بيك زملكاوي. محدش بيهرب من قضاء معانا. معلش. عندك فكره ان اتحاد الكوره قلب عليك خلاص، منعك انك تستلم اي جوائز لنادي الزمالك، منعك من انك تحضر اي حفله يقيمها اتحاد الكوره، منعك من اي حاجه يعملها اتحاد الكوره ما تكونش متواجد فيها، لو حتى رؤساء الانديه كلهم موجودين حضرتك ما تكونش موجود. طب حال نادي الزمالك تحسه بيقول لك لما تغلط الغلطه اغلط اللي بعدها بسرعه عشان تنسي الغلطه الاولى. يا لهوي على اللي بيحصل في نادي الزمالك، يا لهوي يا نهار ابيض. ومن مين؟ من رئيس النادي شخصه. يوبخ رئيس نادي وفاق سطيف الاستاذ عبد الحكيم إصرار في كلام ما يحملش عقباه، يرد عليه في مؤتمر صحفي عبد الحكيم إصرار ويصر انه يرد على مرتضى منصور بكلام تقيل، كلام كبير جدا جدا جدا. يعني ايه صفقه ما كملش بينك وبين نادي وفاق سطيف؟ نادي وفاق سطيف ما يقلش اهميه في الجزائر زيه زي نادي الزمالك بالظبط. نادي وفاق سطيف موارده اكبر من نادي الزمالك. نادي وفاق سطيف ما عليهوش ديون. شوف الزمالك عليه قد ايه ديون. انت بتتكلم في ايه؟ ليه تلخبطنا مع الدول اللي بره؟ خلينا في بعض. ده كتر خير الكابتن محمود الخطيب، كويس اللي انت حضرتك جبته دون والناس سمعته والملايين اللي سمعته. يدينك انت وابنك، على فكره ما يدينش الاستاذ عبد الحكيم إصرار لانه بيكلم ابنك وبيقول له يا استاذ. انت تيجي تقول له يا ولد، ما يقبلهاش العقل الكلام دوت. ايه يعني صفقه انتهت، صفقه راحت خلاص، خدها الاهلي خدها الزمالك، ايه مش قصه. لكن ما نغلطش في بعض، ما نتكلمش في بعض بكلام بخس، بكلام مش كويس، بكلام لا يحمد عقباه. اهو رد عليك جزائري، هتقول له كلمه هيردها لك 10. لذلك ما ينفعش ان احنا نتكلم في صفقه انتهت للاهلي او انتهت للزمالك ونكبرها بطريقه مهينه. عندك فكره ان اتحاد الكوره قلب عليك خلاص، منعك انك تستلم اي جوائز لنادي الزمالك، منعك من انك تحضر اي حفله يقيمها اتحاد الكوره، منعك من اي حاجه يعملها اتحاد الكوره ما تكونش متواجد فيها، لو حتى رؤساء الانديه كلهم موجودين حضرتك ما تكونش موجود. ليه مصر ان الكل اعداء مع ان كلنا بنحب نادي الزمالك؟ حتى واحنا اهلاويين بنحب نادي الزمالك. اداره نادي الزمالك هي اللي مش محببه الناس فيه. لما يجي جمال عبد الحميد ويتكلم ويقول هم عاوزين يحرمونا من الفرحه الثالثه، انت اللي حارم نفسك يا سيدي. شوف نفسك، شوف كلامك اللي بتقوله على سوشيال ميديا، شوف رئيس النادي الكلام اللي بيتكلمه على سوشيال ميديا. هو دون السبب انك انت بتخسر بطوله واثنين وعشرة وعشرين. هو امتى الاهلاوي ما يركبش الاسانسير مع الزملكاوي؟ لما تكون العمر 14 دور. عشان كده بقول لك كبر نفسك، ما تصغرش نفسك في الكلام. الكلام لازم يطلع بميزان من حضرتك لانك انت رئيس نادي كبير، مالك كبير، ولكن حاليا في حاله فراغ او فوضى كلاميه. اصلي وافتخر. اتمنى من حضراتكم لايك وشير للفيديو، اتمنى من حضراتكم المشاركه في القناه. شكرا جميعا.